حتى. ليه؟ ما تخليهم معي قاعدة تجي ولا هنن. cute بس ما فينا، بدنا نروح عند الماما. بدي بدي هنن. ايه بس يا كايلا بدهم المامي والبابي تبعهم. ما بدي. ليه؟ بدي بس يكبروا ما بيتندم. ايه بس كبروا صاروا كبار. لا ما صاروا كبار. بلا ليكي طلع لهم wings وصار عندهم هاي ليكي شو كبار صاروا كايلا، ما عادش فينا نخليهم. لا ما بدي. كايلا نحن حكينا بدنا ولا ما بدنا، انت ما فيك تعيشي بعيدة عن امك، صح؟ بدك روح حطك عند تيتا وجدو وتركك لتكبري عند تيتا وجدو، بترضي هيك وانا اعيش لحالي انت تعيشي لحالك؟ بتحبي هيك؟ نفس الشيء هن بدهم يرجعوا لعند امهم وبيهم، نحن انتبهنا عليهم، نحن حبيناهم، حطيناهم اكل، حطينا لهم دفا، وهلا رح يكونوا كثير مبسوطين. بدي انا بدي ما فينا نكون selfish، ما فينا نكون هالقد selfish، ما فينا نفكر هيك، ما فيني اقول هاي، بس هنن بدهم يرجعوا لعند امهم وبيهم يكبروا، امهم وبيهم اصلا اشتاقوا لهم، انا اذا بتروحي 1 day او 2 days تنامي عند تيتا وجدو I miss you، صح ولا لا؟ بس صح؟ انت بتعرفي شغله انه نحن رح نعطيهم لل farm، وكل بس يوم كل يوم بنروح بنروح نشوفهم. بنشوفهم. ما بعرف ما نشوفهم. والله رح نشوفهم. ما بعرف. والله. ليه ما رح نشوفهم بقى؟ بدي يضلوا ببيتنا، ماما ما بدي اتركهم بقى. ايه بس اذا صار اذا هذا الكبير صار rooster بصير كل يوم الصبح يعمل كوك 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 كو وبيفيقنا من النوم. معلش. شو معلش؟ هو بيفيقنا مش نحن. ايه بتزعجوا الجيران. لا ما أنا؟ بينزعجوا. ما بينزعجوا. حبيتهم ولك قديش cute هن، ليك. ايه لك قديش cute ايه هن. كثير cute. هلا حبيبتي تعالي.